مساء الخير، حياكم الله. منو فينا ما يشخر؟ منو فينا ما يشخر؟ كل واحد يشخر، يجي له يوم يشخر ومرة ما يشخر. ولكن إذا كان الشخير أصبح شيء مستمر عند الإنسان فهذا يدق ناقوس الخطر. الشخير يحمل معه علامات أنه تدني وصول الأكسجين للدماغ. الإنسان اللي عنده شخير وهو نايم ومو حاسس بنفسه يتوقف نفسه للحظات ثم يعود من جديد. لذلك الطب أثبت أن الإنسان الذي لديه نوبات متكررة من توقف النفس أثناء النوم عرضة لارتفاع الضغط، عرضة لزيادة الوزن، عرضة إلى اختلال كهربة القلب والموت المفاجئ بسبب خلل في كهربة القلب. بالإضافة أن على المدى الطويل تدني نسبة الأكسجين تؤدي إلى تدني في القدرات الذهنية لهذا الإنسان. يعني شوي شوي يبتدي يحس أن ذاكرته صارت ضعيفة، شوي شوي وهو قاعد بالدوام يلاقي نفسه قاعد ينام، ممكن هو قاعد يسوق السيارة يلاقي غفى ودخل في النوم وارتكب حادث يؤدي إلى وفاة أشخاص. يعني مرض الشخير ما هو شيء نسكت عليه. فأرجوكم إذا كان الطرف الثاني يلاحظ أن الطرف الأول لديه هذا العرض فما عليه إلا التوجه إلى عيادتنا، والعلاج سهل. يعني تتصوروا لا هو دواء ولا شيء، لكن أهم شيء نثبت هذا الكلام. لكم مني كل القبلات والتحيات، ونتواصل معكم على الخير من أجل صحة ومجتمع يملأه السعادة والصحة الدائمة. نهاركم سعيد.